صلي على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، وصلي ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا بالله واعتصموا بالله وانتصروا. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، أزكى صلاة وأنمها وأشرفها، يعطر الكون ريا نشرها العطير، مفتوقة بعبير المسك زكية من طيبها أراج الرضوان ينتشر، عد الحصى والثرى والرمل يتبعها، نجم السماء ونبت الأرض والمدار، وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستطر. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، وعد وزني مثاقيل الجبال كذا يليه قدر جميع الماء والمطر، والطير والوحش والأسماك معنى عامين يتلوهم الجن والأملاك والبشر، والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا، والشعر والصوف والأرياش والوبر، وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمون والقدر. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، وعد نعمائك التي ما ننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ حشروا، وعد مقداره السامي الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتخروا، وعد ما كان في الأكوان يا سيدي وما يكون إلى أن تبعث الصور، في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرضين أو يذروا. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، ملء السماوات والأرضين مع جبال والفرش والعرش والكرسي وما حصروا، ما أعدم الله موجودا وأوجد مع صلاة دواما ليس تنحصر، تستغرق العد مع جمع الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر، لا غاية وانتهاء يا عظيم لها ولا لها آماد يقضى وينتظر. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفضل منتشر، وعد أضعاف ما قد مر
فيه يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب واغفر لتالها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيراننا وكلنا سيدي للعفو مفتقر وقد أتت بذنوب لا عداد لها لكن عفوك لا يبقي ولا يذر والهم عن كل ما أبغيه أشغلني وقد أتى خاضعا والقلب منكسر أرجوك يا رب في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبح الحجر يا رب أعظم لنا أجرا ومغفرة لأن جودك بحر ليس ينحصر وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحصر بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت في مدحه صور ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله حسن كذا علي مع ابنيه وأمهما أهل العباء كما قد جاءنا الخبر سعد سعيد بن عوف طلحة وأبوه عبيدة وزبير سادة الغرر والآل والصحب والأتباع قاطبة مجن ليل الدياج أو بدا سحر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على